السلام عليكم، اهلا بيكم معايا في قناه وصفات لجمالك. معاكم زي ما اتعودتوا خبيره التجميل والاعشاب والتطوير الذاتي والاسري مريم يحيى. ان شاء الله النهارده هكلمكم عن موضوع مهم جدا. وطبعا كان بناء على طلب احد المشتركات. طلبت مني بالحاح يعني ان انا اقول لها وصفه حلوه قوي لعلاج الكحه. طبعا انا قلت لها الوصفه بشكل خاص، بس حبيت اعمل لكم فيديو عشان الناس كلها تستفيد، لان الجو البرد جدا. الاطفال دايما بيجي لها كحه شديده. دايما ما فيش اي دواء، بتخلصي ازازه دواء الكحه وبرده الكحه موجوده. الوصفه دي يا بنات حلوه قوي، جميله، بتجيب نتائج حلوه وطعمها مش وحش يعني، والاطفال هيتقبلوها ان شاء الله. حتى الكبار، هي من الوصفات المطهره للشعب الهوائيه، حاجات طبيعيه وجميله جدا. بتجيب نتائج هايله قوي قوي، ان شاء الله تعجبكم. يا ريت لو سمحتم تجيبوا ورقه وقلم عشان تكتبوا معايا الوصفه بالظبط. الوصفه هي عباره عن كراويه 40 جرام، العرق سوس 40 جرام، زيت حبة البركة 40 جرام، القرفة 30 جرام، حلبة 30 جرام، لبان دكر 20 جرام، المر 10 جرام. هقولها تاني، طبعا هقول لكم الوصفة تاني عشان اللي ملحقتش تجيب ورقة وقلم تكتب معايا. بس حابة اتكلم معاكم عن مكونات الوصفة، لان انا مش بجيب وصفة انقلها واجي اقول لكم عليها كده وخلاص، لا. اولا الكراوية من الحاجات المهمة جدا، اللي بتطهر الشعب الهوائية، مهدئة للكحة، بتنظف المعدة، يعني المخاط اللي هينزل من اثر الكحة على المعدة هتنضفه عشان ما يسببش مشكلة تانية في المعدة واسهال ونزلات معوية والحاجات دي، او يتعب المعدة او يعمل ترجيع وقرفة كده وتحسي ان انت الطفل قرفان او انت قرفانة وعايز ترجعي. من الحاجات الحلوة قوي. تاني حاجة العرق السوس، وهو يعني الطب عندنا في الوصفة دي. ليه العرق السوس يا جماعة؟ صيدلية. طبعا انت مش هتجيبي العرق السوس من عند محلات العصير، هتجيبي العرق سوس الأعشاب، هتلاقوا صورته ان شاء الله نازلة قدامكم في الفيديو مع بقية المكونات. العرق السوس ده صيدلية، يعني رائع جدا جدا جدا، وهو فيه كورتيزون طبيعي. دايما الاطفال، ربنا يا رب يعافيلكم اولادكم يا رب ويخليهولكم. دايما الاطفال لما بيجي لهم ادوار حساسيه الصدر او الكحه بياخدوا كورتيزون. طبعا انتوا عارفين اضرار الكورتيزون ومشاكله الكبيره قوي وتاثيره السلبي، فانا بقول لكم ده كورتيزون طبيعي بدون اي اضرار، كورتيزون من بتاع ربنا، كورتيزون رباني، مفهوش تدخل البشر ولا في الحاجات المضره. تمام. حبة البركة، طبعا لو انتي مش لاقيه زيت حبة البركة او مش هتستسيغي طعمه مع الوصفة، ممكن تستبدليه ب40 جرام من بذور حبة البركة اللي هي لونها اسود دي، العادية اللي احنا عارفينها. وحبة البركة طبعا معروفة جدا اللي هي من الحاجات المطهرة، الحاجات الجميلة جدا، اللي هي بتعالج يعني امراض كتير قوي، ان لم تكن جميع الامراض، بتساعد على شفائها جدا. بالنسبة للقرفة، من الحاجات اللي بتسخن الدم، من الحاجات اللي بتساعد على تنشيط الدورة الدموية، اللي هي بتحاول ان هي تدخل تقاوم المشاكل الشعب الهوائية والكحة، وتطرد البلغم وتريح جدا جدا الشعب الهوائية. بالنسبة الحلبة برضو من الحاجات الجميلة جدا المطهرة، الحاجات اللي بتهدي السعال، الحاجات اللي بتساعد على طرد برضو البلغم او اذابته، لان طبعا في الاطفال الصغيرين ما بتعرفش تطرده، فالاذابة بتبقى افضل بكتير انه ينزل من غير ما تطرده. ما بيبقاش فيه مشقة عليهم لان هم اصلا مش هيعرفوا ينزلوه عن طريق الفم. لبان الذكر طبعا معروف جدا لفوائده للكحة وللسعال، رهيب وجميل جدا. المر طبعا من الحاجات برضو المهمة قوي اللي بتساعد على تهدئة السعال والتنظيف، وهو من الحاجات المضادات الحيوية الطبيعية. المر اسمه مر او مر البطارخ، هو من الحاجات اللي الستات كلها عارفينها لان بيجيبوها وقت الفطام عشان يفطموا بيها الاولاد، معروفة يعني. هو مطهر طبيعي، مضاد حيوي طبيعي رهيب جدا وفوائده جميلة جدا. قلت لكم دلوقتي كل فوائد الخلطة، هرجع اقولها تاني وبعدين هقول لكم طريقة الاستخدام بتاعها. كراوية 40 جرام،
عرق سوس 40 جرام، زيت حبة البركة 40 جرام، بس لو مش هتقدري تحطيه كزيت في المشروب نفسه، ممكن تستبدليه ب40 جرام من بذور حبة البركة العادية بتاعتنا. قرفة 30 جرام. الحلبة برضو، الحلبة هتبقى العادية بتاعتنا الحصى مش مطحونة، 30 جرام. لبان دكر 20 جرام. المر 10 جرام. تمام. هتطحني الاعشاب دي، تخليها زي المسحوق وتخلطيها كلها، وتاخدي منها معلقة على كوب مية مغلية زي الشاي الكشري كده، وبعدين تحليها بعسل النحل. وطبعا الناس اللي هتحط زيت حبة البركة مش هتجيب حبوب، هتحط يعني نص معلقة من زيت حبة البركة على الكوب ده، وتاخدي 3 اكواب 3 مرات يوميا. وده طبعا ان شاء الله يكون قبل الاكل لمدة شهر. الوصفة دي بتطهر الشعب الهوائية نهائيا. مش مجرد ان انت هتاخدي دواء وبعدين يهدى وبعدين يرجع وتلاقي نفسك طول وقت الشتاء بتكحي، طول وقت الشتاء الكحة ما بتضيعش، حتى لو خفت شوية بس بتكحي برضو. لا، ده مطهر ومقوي جدا للمناعة. الوصفة دي بتقوي المناعة، ومن الحاجات الجميلة جدا، الحاجات المفيدة، الحاجات الطبيعية. بالنسبة للناس اللي مش قادرة، يعني بالنسبة لها لما مش هعرف اطحنهم او ما عنديش امكانية ان انا اطحن الحاجات دي، او هيكون طعمهم قوي فانا مش عايزاهم مطحونين، تقدري برضو تخلطيهم كلهم على بعض بشكل جيد. بس تحاولي الحاجات اللي هي مش بذور، وممكن تبقى من تحت في الخليط ما يبانش معايا، زي القرفة، طبعا زي العرق سوس. الحاجات دي مش بذور، فمش هتقدري تخلطيها بشكل جيد. لو مش هتخلطي الوصفة او مش هتطحني الوصفة، ممكن تخلي دول لوحدهم، هتخلطي البذور كلهم على بعض، وتبدأي تاخدي منهم معلقة، وتاخدي معلقة لوحدها، نص معلقة من القرفة مع نص معلقة من العرق سوس، تضيفيها برضو للبذور وتغليهم مع بعض. تغليهم، مش هيبقى بقى طبعا مش هينفع تعمليها بطريقة الشاي الكشري، برضو هتجيب نتائج حلوة، لان انا عارفة ان في ناس هتقولك انا مش هقدر اطحنهم او مش هعرف اطحنهم فين، فتكبر دماغها كده وما تعملش الوصفة. لا، تمام. ان شاء الله تجيب معاكي نتائج حلوة قوي. وطبعا زي ما قلت لكم برضو هتحليها بعسل النحل، بتهدي الكحة جدا. انا يعني وعن تجربة شخصية، في ناس كتير قوي قلت لهم عملوها وريحتهم، بس عن تجربة شخصية كان ابن اختي الدكتور كان كتب له كورتيزون، وكان عنده دور حساسية في الصدر رهيب جدا، منعه من كل انواع الاكل، يعني يكاد ان يكون مش هياكل غير شوربة بس. كان صغير جدا، كان عنده 3 سنين، وطبعا مامته تعبت معاه جدا ومبقتش عارفه تعمل ايه. الولد من كتر دول الحساسيه ما كانش يعني قادر ياخد نفسه، كان بيمشي 2 متر كان بينهج، وصدره كان بيشخشخ كده يعني باللغه العاميه بتاعتنا. وكان تعبان جدا، كان بيرجع اي حاجه بياكلها، كان دور كحه او مش كحه، كان حساسيه شديد. الدكتور قال لنا روحوا ادوله نفس في اي مستشفى، لازم ياخد جلسه نفس. الولد كان تعبان جدا زي ما قلت لكم بالظبط. جت اختي كلمتني قالت لي مش عارفه اعمل ايه، وكانت منهاره وبتعيط لان هو صغير يعني برضو ما كانش قادر يتبهدل كل البهدله دي. قلت لها بصي ولا اي حاجه خالص، هاتي المضاد الحيوي اللي الدكتور كاتبه مع دواء الحساسيه عشان الرشح ودواء الكحه، ما تجيبيش الكورتيزون، لان انا كنت متابعه حالته طبعا، وما تودهوش ياخد جلسه نفس. وراحت جابت له الوصفه اللي انا قلت لها عليها دي، والحمد لله رب العالمين بعد كام يوم بدأ يتحسن جدا جدا، ومبقاش فيه اي مشكله. كان كاتب له على ابيدون، انا خفت جدا يعني، ما هو الكورتيزون في حالات ضروري طبعا يتاخد الكورتيزون، في حالات بيبقى بينقذ حياه انسان، بس في حالات ممكن نتداركها زي الكحة والحالات الحساسية الصدر والحاجات دي كلها، طالما في اولها ما تكررتش احنا نقدر نلحقها بالحاجات الطبيعية وبتجيب نتائج حلوة قوي. الحمد لله رب العالمين يا رب. هو ما شاء الله بقى دلوقتي راجل في 6 ابتدائي، شهادة السنة دي، ربنا ينجحه كده يا رب. وما شاء الله عليه الحمد لله رب العالمين. ان شاء الله تجربوا الوصفة وتعجبكم. ما تنسوش طبعا تشتركوا معانا في القناة عشان يوصلكم وصفاتي كلها اول باول. ما تنسوش تحطوا لايك للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد يستفيدوا منه. شكرا لمروركم الرائع.
ويا رب ان شاء الله تعملوا الوصفة وتقولوا لي عملتوا فيها ايه، ضروري جدا عشان اعرف تعليقاتكم واعرف انتوا عملتم ايه. شكرا لعمركم الرائع، والسلام عليكم.